خلال متابعتك للدوري الألماني أو خلال فترة لعبك لبروسيا دورتموند، وأنا يمكن يعني في عدد كبير من اللاعبين المصريين من أجيال مختلفة لعبوا في أندية ألمانية، مين اللاعب اللي أنت زميلته أو واجهته أو اتفرجت عليه حتى وتابعته من خلال الشاشات من اللاعبين المصريين اللي ممكن يكون لافت نظرك؟ Natürlich, bei Borussia بكل Dortmund hat auch تأكيد mal die meiste Nacht gespielt. هناك لاعب Alexander لعب Isak في zum بروسيا Beispiel, دورتموند، انا Mateo احاول ان Kovac, اتذكر الاسم، محمد زيدان، محمد زيدان، Elias Mohamed, محمد اعتقد das war noch der اسمه Name, der محمد، mir محمد noch weiter bitte. انا بحاول، محمد زيدان، Und bei Werder Bremen ساعدوني انا auch اتذكر Kimmich الاسم، gespielt. انا احاول ان اتذكر الاسم، اعتقد هو محمد زيدان زيدان، الوحيد اللي محمد لعب زيدان، لبروسيا دورتموند. Zidane. دورتموند جشبه، Zidane, نعم Zidane und صحيح، bei Werder Bremen hat gespielt فيردر بريمن، مين او لسه noch؟ هاني فيردر بريمن، هناك لاعب مصري ايضا، احاول ان Können Sie اتذكر mir الاسم، weiterhelfen? Ich habe heute تستطيع Kimmich ان gespielt, تساعدني من هاني فضلك؟ رمزي, فيردر بريمن، هاني Kovac رمزي، auch. اعتقد برضو ما فيش لاعب مصري لعب في فيردر بريمن غير هاني رمزي. هاني رمزي اتذكره الان، هاني رمزي، und نعم Hani Ramzi war auch ein هاني großer رمزي Spieler, واحد من Mohamed اهم Salah, اللاعبين، محمد زيدان Mohamed ايضا Salah هو auch ein من großer اهم Spieler. اللاعبين الذين Da hat man auch عاشرتهم gesagt, وقت auch ein ان Geschichtsspieler, كانوا Spieler, في Mohamed Salah المانيا، wird sehr viel spielen. وهاني رمزي بكل تاكيد.